السلام عليكم. المرة الفايتة كنا وصلنا ل لا ديمارش. كنا قلنا لا ديمارش هي كاين فيها واحد بليزيور إيتاب اللي كيخصنا نتبعوهم، هما لي زوبسيرفابل، لي بوست، لو باركور، لا ديوري ديال الباركور، لي راسيو recherchés, nombre des observations, la durée de l'étude, le planning, les instants, l'observation et les déploiements. دونك اليوم غادي نبداو بلي زوبسيرفابل. كيف ما قلنا لي زوبسيرفابل هما لي زيفينمون اللي غادي اوبسيرفيوهم، اللي غادي نشوفوهم. كيقدر يكون اوم وغنشوفو لاكتيفيتي ديال لوم، نشوفو مثلا لابسونس ديالو، بوز، طرافاي الى اخره. يقدر يكون اون ماشين، نشوفو لو طون ماشين، نشوفو لو طون داري، نشوفو بان، ريغلاج الى اخره. يقدر يكون اوتر شوز، يقدر يكون ان ليو، يقدر يكون اي حاجه. واحد الجروب غادي نشوفوه. المهم دونك غادي نبداو بواحد ليتود دوكا، وغادي نفسرو شنو هو هاد ليتود دوكا. دونك ليتود دوكا هو هاد لو طابل هذا. لا طابل اللي عندنا كاين فيه لاكور الاولى، كاين عندنا طرافاي اي ريغولاريتي. لو طرافاي كاين فيه جوج ديال الروبريك، هو طرافاي ماشين اي طرافاي مانيوال. بالنسبه لي زيريغولاريتي كاين فيهم لي بان، لي زاتونت، لي ديسكسيون، repos et besoins personnels. دونك ليتود ديالنا غادي نشوفو هاد لي شوز هادو، ومن هاد لي شوز هادو اللي كيهمنا بزاف هما لي زيريغولاريتي. دونك هادو هما لي زوبسيرفابل. من بعد لي زوبسيرفابل غادي ندوزو لو بوست. كاينين دي طاش افير، كيقولك il faut informer les parties concernées. لان هاد لا ميثود هادي لي زوبيراتور تيقدروا ما يفهموش شنو هو لوبجيكتيف ديالها و بوركوا. علاش؟ فتيجي لوبسيرفاتور تيوقف 1 سكوند ولا 2 سكوند حدا لوبيراتور و تينوطي و تيمشي شاك اوبيراتور. هذاك لوبيراتور يقول اشنو ممكن هاد لوبسيرفاتور هذا غيشوف 1 سكوند؟ il va rien ما يشوف والو. دونك شنو هاد ليتود وشنو هو هاد؟ دونك خاصك تفهم الناس هادشي علاه. دونك انفورمي لي بيرسون اوبسيرفي دو لا دوري، شحال ديال الوقت غادي نديرو هاد ليتود وعلاش. لان بعض المرات تيكون لوبجيكتيف ديالنا هي لاميليوراسيون دي كونديسيون دو طرافاي. باغ اكزومبل هو في جميع الحالات راه انفو ملي كدير واحد الميثود راه كاين فيها اميليوراسيون لا ديال لو طرافاي ولا ديال لي كونديسيون دو طرافاي et donner information globale على لي ريزولتا. سيتادير غنولي لي ريزولتا اللي غيجيو فاش ممكن نستعملوهم. دونك الناس اللي في هذاك الورك شوب، في هذاك المكان اللي غتخدم فيه نتايا، دونك كتعطيهم معلومات باش بور اسيوري عاوتاني حتى الانتيغراسيون ديال الناس. بروندر كونيسونس هنا كاين جوج ديال الامور. بالنسبه لوبسيرفاتور كيقدر يكون هو لاجون ديتود، سيتادير عنده انفورماسيون كومبليت، دونك هنا ما كاينش مشكل. ولكن ملي تيكون جوست ان اوبسيرفاتور ماشي اجون ديتود، ولا ولو يكون ان اجون ديتود غادي يمشي يدير ليتود ديالو في واحد الميتي اللي ما تيعرفهاش. دونك هنا تيخصو قبل ما يونطامي ليتود il doit prendre connaissance des modes opératoires et des contraintes de travail afin de ne pas faire d'erreur d'appréciation des observations instantanées. تكون عارف اشنا هو واقع في هذاك لي بوست، لي مود اوبيراتوار، لي كونترينت، كل واحد اشنا هو كيدير، كل اوبيراسيون شنو هي المعنى ديالها، كتعرف شنو هو لاطونت، كتعرف شنو هو البان، كتعرف حتى لي زوبيراتور
واش هذاك هو التيتولار ديال لو بوست ولا ماشي التيتولار ديال لو بوست. Donc, on a informé les parties concernées de la durée, le but, les résultats attendus, savoir les modes opératoires, les contraintes de travail et les opérateurs. Donc, هذا بالنسبة للبوست. لو باركور هو l'itinéraire. Donc, حنا غادي نعطيو هنا l'exemple ديال الباركور ديال l'étude ديالنا. En général, donc هذا هو لو باركور. Donc هذه واحد لاتولي دو فابريكاسيون، وهادوك لي تخي دوك لي كولون اون روج هادوك هما لي لين دابروفيزيونمون ديفاكياسيون، وهداك ليتينيرير اون بلو هداك هو لو باساج ديال لوبسيرفاتور، تما غادي يشوف يدير لي زوبسيرفاسيون ديالو. دونك تيخص يكون هداك لو شومان هو لو بلي كور، ما يكونش طويل كو بوسيبل. دونك كنحدو لو شومان. دونك حددنا لي زوبسيرفابل، حددنا لي بوست. دونك دابا عملنا لو باركور، او بيان تقدروا تلقاو سوا باركور سوا ايتينيرير سوا شومان سوا سيركوي. دونك سي لا ميم شوز. دونك سون دي زابيلاسيون. هنا لا ديري دو باركور، لا ديري ديال الباركور كنقدروا نحسبوا بجوج ديال الطرق، اما بار كالكول و بار كرونومتراج. بار كالكول لا باز هي 5 كيلومتر، بالنسبه للانسان ممكن يمشي 5 كيلومتر في الساعه بلا مية. هذا هو سميتو لا فيتاس ديال لا مارش. دونك تنشوفو لي ديستونس ا باركوري بار لوبسيرفاتور، و كنديرو الريغل دو 3. مثلا كنقولو 100 متر، 100 متر ايكال اكس، وكاين عندنا 5 كيلومتر اور. دونك تنعرفو لو طون nécessaire pour faire le passage. Donc, plus le temps de faire l'observation en clin d'œil. Ça se fait en clin d'œil. نقولو مثلا plus une seconde fois le nombre de postes, plus le temps d'évaluation de l'observation. بمعنى وقت ملي غادي تشوف هذيك لوبسيرفاسيون تيخصك واحد الوقت باش كدير ليفالياسيون. تقدر هذيك ليفالياسيون كدير في 1 سكوند، ولكن هذيك ليفالياسيون كتقدر تاخد كثر. باغ اكزومبل هذاك لا بيرسون ما كاينش في لو بوست ديالو، دونك غادي تسول الريسبونسابل ديال هذيك لا زون شين اتوليي فينا هو هذا، تيقول لك كاين بلاصه فلانيه او كذا او كذا او كذا. باش كتعرف بالضبط اش من اوبسيرفاسيون اللي صالحه. دونك هنا كدير ان طون موين، كدير ان طون موين بلاس بلس لو طون دونجسترمون تا تكون 1 سكوند. دونك وتتجمع هادو تيعطيك لو طون ديال لا ديوري ديال الباركور. لكن هادي ما ممكن تستعملها، لكن اللي ساهله هو كنديرو الكرونومتراج. دونك كتمشي كدير تاخد دي زوبسيرفاسيون ديالك تكرونومتري بحال كتكرونومتري اي بوست، وفينالمون تيكون عندك لو طون ديال الباركور. دونك بالنسبه لينا حنا اون في لو كرونومتراج لا ديوري ديال الباركور هي 10 مينوت. دونك غادي نمشيو لي راسيو روشيرشي. دونك حنا ديجا لوبجيكتيف ديال ليتود ديالنا خصنا بغينا نعرفو لانديس ديال لاطونت. دونك الا بغيتي تعرف لانديس ديال لاطونت خاصك تكالكولي بار اوبسيرفاسيون انستونطاني. خاصك تعرف لانديس داطونت اكتويال، مثلا بواحد ليتود قبل ملي كانت، اولا شي كالكول اولا استيماسيون. دونك خصنا نحددو هذا كيتسمى لو طو دونغاجون. يا اما كما قلنا غتاخدو من واحد ليتود اللي ديجا كاينه، اولا استيماسيون شي حد اللي غيدير استيماسيون اللي كاين تما في هذاك لاتولي ولا هذاك لو بوست ولا هذاك لو سيرفيس، غيعطيك هذاك لو طو تيكون استيمي. و اما غدير ان بري سونداج باش دير واحد الكالكول.
دونك اولا بالاكسبيريونس ديال لا بيرسون. دونك بالنسبه لينا حنا لوطو استيمي ا 20%، هذا هو بي، هذا هو لوطو ديال لي زاتونت. من بعد دونك حنا عرفنا لو بي، دابا خصنا نمشيو للكالكول ديال الكالكول دو نومبر دوبسيرفاسيون انستونطاني افير. دونك ماشي حنا اللي كنحددو شحال ديال لي زوبسيرفاسيون اللي غادي نديرو، واش نديرو 10 ولا 100 ولا 200. دونك سي ان كالكول، قلنا عندها لابروش ستاتيستيك. دونك هنا غتبان لنا لابروش ستاتيستيك. دونك ان هو لو نومبر دوبسيرفاسيون افير، بي لو طو دونجاجمون اللي كنا قلنا هو 20%، وخاصنا واحد لا بريسيزيون سويتيه هو اس، هنا لا بروبابيليتي، حيت كنا عندها ابروش ستاتيستيك بروبابيليتي. دونك ولا فورميل ديالنا هي، دونك حنا اس ديجا قلنا لو طو ا ليرور هو 5%، كي لا سوي ديال الكونفيونس هي 95%. دونك لا رولاسيون اللي تنخدمو بها هي هادي ان ايكال 4 فوا 1 موان بي ديفيزي بار اس او كاري فوا بي. فقط اشاره هنا، هذيك لو 4 نورمالمون كيخصها تكون تما زد، وهاد زد هو واحد لو راسيو. ها هو عندنا في الطابلو زد يعني كريتيكال فاليو relative لواحد confidence level، يعني niveau de confiance ou bien seuil de confiance. هذا c'est un calcul de probabilité. دونك بالنسبة لنا خدينا حنا واحد البروبابيليتي ديال 95%. ا 95% لوطو اللي غادي نستعملو هو 1.96. دونك شنو هي لا رولاسيون ما بين 1.96 و 4؟ لأن 1.96 على بويسونس دو قريب من 4 تقريبا. حنا كنديرو واحد سميتو الفورميل سامبليفي. دونك بحال خدينا حنا واحد لوطو كبر من طو دو بريسيزيون او بيان داك الكونفيدنس لافل، خدينا اكثر من 95، واحد شويه ربما تكون 96، يعني جا ما بين 95 و 93. دونك كنشوفو هنا كتاخد 99% وغادي تمشي ل 2.57. دونك هذا واحد لوطو لي فاريابل. دونك في الغالب بالنسبه لي زيتود ديال لي زوبسيرفاسيون انستونطاني كيقول لك لو كات وما كيديرش اشاره كاع لهاد الطابلو. دونك عطينا غير بعض المرات علاش اللي عندها في الغالب نتوما غتمشيو تقلبوا دي زيكزامبل تخدموهم الى اخره، وغادي تلقى هاد لي طو كيتبدلوا. حنا خدمنا بربعه وانت غادي تلقى مثلا 1.96 على بويسونس 2، وغادي تقدر تقول في كاين شي مشكل. بعض المرات تقدر تلقى واحد لوطو ديال مثلا 2.57 او لا 1.64. دونك نعطينا معلومات اكثر باش تعرف تادرتا مع لي زيكزامبل اللي غادي تخدمهم. دونك والاس سا سو كالكول كوم سا. دونك اس هي الراسين كاري ديال 4 فوا 1 موان بي ديفيزي بار 1 فوا بي. دونك سو سون دي كالكول اللي كنديرهم. دونك درنا حنا كالكول نيميريك، وهذا الشيء هذا تنخدمو اون ديسيمال، بحال مثلا الان، بحال مثلا البي اللي قلنا هي 20%، دونك هي 0.2، و 5 والاس هي 5%، دونك هي 0.05. دونك الكالكول ديالنا هو 6400 اوبسيرفاسيون انستونطاني. دونك pour calculer le nombre d'observations instantanées, il y a deux méthodes. Première méthode, c'est le calcul en utilisant la formule هذه ديال n égale z à la puissance 2 fois 1 moins p divisé par s au carré fois p. ولا ميثود الثانيه هو لاباك. لاباك هو هذا الجرافيك هذا تيكون بري ايطابلي. دونك بالنسبه لي لين اوبليك تيكونوا هما لا بريسيزيون، وهذوك لي لين اوريزونطال هذاك هو لو طو دونجاجمون. دونك وتدير داك الانترسيكسيون ديالهم هي اللي درنا حنا اون روج، وهذاك لالي اللي هبط سيتادير داك لا بروجيكسيون بلو جون، هذاك هو النومبر دوبسيرفاسيون انستونطاني اللي جا تقريبا 6800، اللي كبر من 6400. دونك هذا هما لي ميثود باش نحسبوا لو نومبر دوبسيرفاسيون انستونطاني. وموعدنا في الحصه الماجيه ان شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.